اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، واشف مرضانا وارحم أمواتنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم فرج هم المهمومين، ونفث كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.